ما ندرقوش السب بالقربان، سمعت ولا؟ هذا لو كان ماشي بلاحه اللي ضربه بالعين وكركبه لو كان راه بخير عليه. هذه السي عباس برك انا على الشيطان، هاك جينا نشوفوا المريض، ها ولا ال politique تاعك هذا. روح روح ملاحة كيما حطيتني الله يحطك. ما تتقلقش، علاش تقلقوا فيه هكذا؟ علاش تمرضوا فيه؟ شوف يا سي مقران ما تقلقش، الصبروا عليا شوية برك، شوية ماشي بزاف، ونفرجكم فيه. خلوني نتفرغ برك ليه، انا المنكر ما نحبوش. نقول لك حاجة، انا الفرداوي ماشي التحاوي. بويا عمي بلا حاجة يشوفك نحل عليه؟ لا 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 لا، بلع البيبان، بلع التواقي وطلق الكلاب، مانيش هنا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بلاحه بلاحه سي عباس، هيا سيدي مالك، هيا سيدي، هيا. هاجينا لولدي، اش راك دير؟ كنت نسقم في الشجرة شوية، كان فيها واحد ال branche مقروط تما. ايا مليح ولدي مليح، الله يسجيك الله يسجيك. كلشي بالبركة. علاش اسيدي؟ ها الموبيلات. ودي هذه ماشي موبيلات، هذه تقلع المصيبات، هذه مليحة للعين ولدي. العين كاع ما تدورش بينا هنا في السجنه. انا حسيتك باغي تحل في ال vulcanisateur. هاودي لا، على بالك بلي الشيباني تاعك راه داير حاله بالعين، بكري كان يضرب ارض ارض وكان يضرب في الجو، سي مقران من الشجرة لوزه. خويا واحد راه خايف على روحه. عمي بودو هذه خطينا من الشكيل. شوف شباغي نقول لك، اعطيني 500 سبيق. 500 ولي انت شدير بها ولدي؟ راه كاري شارب ما خصك والو، شدير بالصوالده؟ لا عمي بودو، ها بويا عنده l'anniversaire، هي قلت انا كتهم. واش هذه versaire؟ هذه شي versaire معروف، باغي يدير معروف للفاميليا. ها قول لي معروف. ها ولدي اش نقول لك، شوف الحالة راها ميته والمدخول راه قليل، هاد الايامات ان شاء الله على كاش ما تخلي مكتوبة نتهلا فيك. هاي لا ما عندكش معليش، ما فيها والو تاني سبحان الله. شغل انا غادي نقول له وني خايف لا يزعف، على بالك لا زعف. هودي اسمح لي يا سيدي، ولا بلا حزعف سي مقران من الشجرة، انا بالك يرفدني فوق الشجرة. لا سيدي اسمح لي يا سيدي، سبحان الله سيدي. ها بلا حيدير له هذه versaire، يديرها سبحان الله. وبال dessert يا حوجي. شوف هذه 500,000 هكذا هكذا ولدي، وراه في وسطها 20,000. هذيك تجي جيب لها dessert من عندي، جيب لها بنان ولا تشينا، وجي معايا ولدي الفوق نعطيك واحد الطير هذا cadeau من عندي، ولا يحمره ويجمره. روح ولدي روح، عنك عنك عمك عنك يا حوجي. وين كنت؟ يا ربي تنجح، يا ربي تنجح. هذه اللي كانت خاصتني. يا صبتها صبتها صبتها، دوك نهني البشرية من الشر. اطلع اطلع. كده. مسعودة كان عند الخير اللي راه محطوط وانت راكي باغية تقلي البيض. يا قلت لك داك العام ماكلتك ما ناكلهاش. علاه زعما راني دايرت لك فيها السحور ولا كيفاه؟ يا كلشي راه باين ومكشوف، وانا راني كبيرة ونعرف كلشي. واه هادي ماشي هضرتك، هادي هضره الكبار، ما تكون غير لويزا كورداتك عليا. اسمعي انا يا نماغ عييت ندلق لكم، عييت ندلق بزاف عليا. شوفي شاجيك مليح، بغيتي تاكلي صحة ما بغيتيش الله يسهل. الخير راه بهلعوته، سمحتيني؟ الخير كبر وراه يصوت. مرحبا بك، تفضل. بصح على بديت هكذا. الله يسلمك، هاك عارف هذا وين. بسم الله. تفضل. شو هذا خرق علي انا؟ علاه انا؟ كيف علاه انت؟ انت ما تعرفش قيمتك عندي ولا واش؟ صحيح. Normalement انا وياك رانا راجل واحد، نحطوا يدينا في بعضنا باش واحد كي يطيح الاخر يرفدو. خلينا من الهضرة، كول. بسم الله يا ربي. تاع روحك. بسم الله يا ربي. الحريره هنايا. الله الله الله. اوه بنينا بصح راه تبان لي شوية مرة. لا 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 مليحة. هادي على بالك، هادي مع المرقاز والكفته انتيك. على بالك باللي راني درت لك العطور ودرت لك واحد الحشاوش تقريبا واحد 1000 حشيشه. شو غادي نقول لك؟ الله يرحم والديك فرحتني. بصحتك بصحتك. شوف لي دوك الكاس هذاك. بعد الماكلة لازم نضحكوا شوية. شوف الكاس، concentrer فيه. فرحني ولا هو ما كاينش choix. بقات لك. شوف فيا شوف فيا. بن عمي راك تنقص كي الغزال اخويا، تقول عندك 16 عام. فرحتني فرحتني. يسمع التجربة تاعي نجحت. اسمع حبيبي، يقول بلي انا نجحت. العين خلاص، انت ما تزيد تعجينا حتى واحد. صاي شو انا العين راحوا. ابو يا خي، ابو يا خي، capitaine راح fin de carrière. يا اصحاب ال village، يا بلاحه راحت لها العين. يا اصحاب ال village، يا بلاحه سايد، يا راحت لها العين. يا بشركم بالخير يا اصحاب ال village، يا بشركم بالخير، يا بلاحه سايد راحت لها العين، راحت لها العين. يا اصحاب ال village، يا اصحاب ال village، يا بلاحه راحت لها العين. يا اصحاب ال village، يا بلاحه سايد، يا راحت لها العين. يا اصحاب ال village، يا بلاحه راحت لها العين. يا مبشركم بالخير، يا بلاحه راحت لها العين. يا اصحاب ال village، يا بلاحه سايد، يا راحت لها العين. يا خليها راك دير كرة بلاحه. اي ساي العين. يا اصحاب ال village، بلاحه راحت لها العين. السلام عليكم حميد. السلام ورحمة الله. يا درا حميد، البوزلوف اللي وصيتك عليه وجدته لي؟ والله السي بلاحه لا نسيتك خويا، بصح اسمح لي راني موجد لك شوية حشيش والله العظيم، شوية كرافس وشوية انت قول لي وشوية معدنوس. على بالك باللي الكرافس مليح للعينين. الكرافس مليح للعينين، حقرتوني ياك كي شفتوا العين راحت لي درتوا عليا. صح حميد، بصح مازال كاين معليش ال retour. رجع مازال النوبة تاعكم مازال بالواحد. مازال كاين ال retour، ال retour نربحوكم في صطادنا. خويا حمو تحصلها. الاخبار جديد. السوق يا البيسكليت اخويا يعطيك الصحة. يا حسرة ما تعاودها لك. قال لك اللي كان بكري ما يكون لك اليوم، ولفت تردخني. قول لي حمو، كاش mandat ولا والو؟ Mandat كاينه، بصح رديها بالبوسطه. Bye bye. والله لا غاية يا سيدي، راقد في الحشيش، تشرب في لاتية مشحر، السجنه هامله، هات تسمى انت هو المعلم وانا الخدام عندك. هيا وقف، انهض، انفض روحك. مالك مشنف شكاين؟ لا ما كان والو، اي شوية ما رانيش مليح. يا ودي الجيلاني كنت جاي دوك من ال village يا سيدي وسمع واحد الخبر قلبي راه مزير. قالوا لي بوك باللي registre commerce راح له. ما فهمتش كيف ال registre. ما فهمتش. قالوا لي عيني صاي ما ماشي يخدموا يا سيدي. الحمد لله يا سيدي تهنينا منهم. وعمي بوضو كي بويا راحت له العين كاع راهم حاقريني، وليت حيطك قصير انايا. لا لا ولدي، لا لا ولدي، لا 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 لا، non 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 non، هذه كاع ما ديرهاش في راسك يا ولدي. عمك بوضو راه هنا وراني في كتافك. الله يعاونك يا الجلالي. الجلالي هذه اللي صرات تاكلني بزاف، ما على بالكش علاش؟ بالك قرصاتك كاش حاجة يا ودي، دروك راه حرنت عليا. يقولوا تاع بكري باللي راه داخلك كاش مكتوب ان شاء الله. الله يسلم ذاك الفم اللي قالها، ما انا قعدت نفانسي قلت هذه هي. الجلالي واحد الامانة عطيتها لك باش دير ديك الفيشطه لبواك، خسرتها ولا لا؟ لا مازال ما ضيعتهاش، غادي نديرها اليوم ان شاء الله وراك معروض. اودي وتسعفني غير ديرها annulée وديك 500 جيبها لي. علاه؟ حصي بكري كنا نخافوا بوك كان عنده الدرع بالعينين، هاودوك راحوا العينين، نعطيه دراهم ليا هنايا، نعطيه الرشوة. ايه وما تنساش 20000 اللي قلت لك شريها لها بنان، هذيك ثاني جيبها، وهذاك الديك ثاني رده. الديك ذبحته صاي. ذبحته، هيا نقل اهلك من الشهرية، هيا روح انفض روحك. صح قاعد تخلصوا. واش يا ربح؟ والو عمي جلول والو. هاكا عاد والو، روح تخدم اخويا الا جاي عند راسي. واش عمي جلول، انا حبيت نقول لك بلي كي رجعت ولات البركة ولا ولي clients ولات الحالة زاهيه. شوف عمي جلول، شوف يا ربح انت اخويا، خلاص دوك برك انا متكارير، راك غير تغنجق وحدك، قضية وما فيها العين تاع بلاحه راهي pause، على هذيك اللي راه كاين الخدمة. انت بلا ما فهمتكش يا عمي جلول. برناوي طفى العين تاع بلاحه وجا الخير. شما برناوي ضرب بلاحه بزاف طفالو عينو. يا ربح خويا روح شوف لي les clients قبل ما تسرح العين تاع بلاحه وتطفى علينا الحالة هنا. روح عمي جلول قول لي واش من العين طفالو، هذه ولا هذه؟ اقعد روح انا نشوف les clients. عمي جلول مخ كل ما نهضر له على الدراهم يطفيني. عمي جلول هاد الدواء اللي قلت لك عليه هاكي، ديريه غير في الماء في الليل وشربي تريحي ان شاء الله. يرحم والديك عمي الطيب ان شاء الله. لازم ربي يشافيك ان شاء الله. يرحم والديك ربي يعاونك. امين. هيا هات النخاع، هات الزعتر، هيا هات. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مالك يا بلاح اخويا، هاك انايا فايت عليا كروسه وبنادم قدامك même pas سلام. مالك اسيدي راه كاع مخلوط كيما هكا، قول بوابير تاع الزعفران حاصلين لك. اودي اكثر من البوابير السي طيب على الشيطان. انا ملي راحت لي العين وليت مدلول في هذا ال village اصاحبي، رجعت بلا قيمة. راك تشوف في حالتي كي راهي دايرة، ها العينين كانوا دايرين لي القيمة والهم السي طيب. والله لا ضحكني يا سي بلاعه، والله لا ضحكني. شو قلت عليها لك نرد لك انايا العين؟ ها؟ انا اللي نرد لك العين. نولي من يدك هذه ليدك هذه. شوف اسي طيب، يا النار نقديها فيهم ما طيب خويا، غير رجع لي العينين وقتك الشي يا واحد فيهم ماني طالقه. هذه وحده الزعيم زعمر هنا، هو اللي بداره هنايا. عمي محمد تفضل تفضل، والله لا عودك جراي. ها الخير ها الخير ها الخير. الله يدومها. بصح انا والله ما نقدر. ها هاني غير نخدم، انا الخدمة هي ماكلتي، انا راك عاطيني امانه، انا ما نزعقش نقعد بالشهر وال l'auto تاعك اللي قوم بها la recette الخدمة. الله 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 الله. هدا الا قلك تاكل l'énergie. راك تخدم على زوج دار، راك تخدم على خالتك، تخدم على دارك. كولي كل ولدي، كول كول. دوك ناكل دوك ناكل. كول. يهضر السيارة. الشعرة. راك دير ال vidange في اخته. والله قبل وقته. شوف نوصيك على حاجة برك. السرعة. لا السرعة والو. حوادث المرور كثرت، ما يليقش تجري لسلامتك وسلامة الغير عندها، حرز روحك عندها. ما تفوتش 70. بزاف 70، على 70 رالي. هذا 30. هذاك خاطر شا درت؟ تفكرتك كنت نزوق، تفكرتك نزلت قاعد ندمر، قلت ما نجيش باللوطويه. هالرجال هالرجال الحديد واعر. والحديد هذا ثاني واعر. La recette. يومين تاع يومين تاع ثلاثة تاع واش؟ نهار نهار. لا الله يسترك يا وليدي، الله يسترك، الله يكثر مثالك يا وليدي، الله يكثر مثالك. ارجل ارجل اش جاب. الله ينجحك، الله يخليك ديما هكذا، ديما هكذا وليدي. تربح رايح تربح تربح يا وليدي. ايام صحتكم. سلامك. يا دراسي بلا حق. او مازال ما تقلع لي هادو. نقلع لك هاني من هاني من هاني من. بسم الله بسم الله بسم الله. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. تقعد شوية، تقعد غير في خرتك، غير في خرتك. شوف هاكا فيا، هاكا شوف فيا، شوف غادي نحسب على ثلاثة. حل عينيك غير بشوية. واحد زوج ثلاثة، غير بشوية بشوية. هاك راني نشوف ثلاث خطرات على اللي كنت، راني نشوف نت. انت طيارة طيب، شنو نقول لك؟ الطير اخويا الطير. في طيب. نعم. راك تشوف في هذا كاس راه فيه ناموس الداخل. سعودي هذا رزقك، هذا رزقك حرز، هذا رزقك، هذا الكاس تاعك. هادو عيني راسي طيب، عيني على بالي على بالي. نشوف بهم. شوف مليح، شوف شوف شوف. لا اله الا الله محمد. لا اله الا الله. شوف برناوي، انا الخدمة عندي راها ميته، جيت باه دير لي حاجة باه الخدمة تولي عندي بزاف. اسمع، الا حبيت سحور تروح عند توحه ولا طيب. انا عشاب، انا قريت، انا درت جامعات، درت ابحاث باش وصلت لهذا. تجي تقول لي دير لي حاجة، اي نوض نوض ياه عقل فيها. امشي. هاي وين داخل هذا بلا ما تشاور؟ تدخل برك هكذاك، ما تستأذن، ما تطبطب، ما تشوفينا نقدروا نستقبلوك، بالك ما نقدروش نستقبلوك. اسمع، انا من بكري ندخل في اي بلاصة بلا موعد. لي هذه جاتك جديدة ولا كيفاه؟ تدخل في الحيط ماشي عندي انايا، انا عندي هنايا خلاص لك ال laissez-passer. باش تدخل عندي لازم دير demande وتستنى، ولا انا رضيت شهر ولا شهرين ويا ربي. ما يسقسيك، عندك بقال مليحة. اسمح لي، انا كي درت لك هكذاك خفت عليك، انت حبيبي ونحبك، ما بياش باش ناذيك. وزيد زيد دير خوك صغير غلط، خوك غلط ما تسامحوش. غلطت ها؟ نزيدك الاخر؟ لا لا لا. قولوا باللي بلا حال عين راحت له. فرحتوا يا؟ حقرتوني ياك؟ حقرناكش، واش تقول لو كان السمانه الجاية ان شاء الله نعرض خويا وندير له نص خروف؟ المرقاز والكفته خلصتهم بعينيا. وين هذا الخروف هذاك تهضر عليه انت؟ كمل كل شيء. رد بالك تعاود تدخل روحك في الصوالح اللي بعد عليك، راني لومتك. ها نزيدك وحده؟ لا لا يا بلا حولت له العين، يا عباد الله حرزوا رواحكم، يا بلا حولت له العين، بلا حولت له العين. حبشي انا مصيبة، مصيبة طاحت علينا. حبشي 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 حبشي، وهذا المصيبة اللي طاحت يا ابويا خيي. وانتوما هادي شافتكم وهادي ما شافتكمش، مازال عيني صحاح ويهرسوا الزاج.